لا تعكس رؤية واضحة للمستقبل، غير أن الوعي الشعبي خاصة بين الشباب أصبح أكبر، والمطالبة اليوم بخطاب صادق وواضح بلغة بسيطة قريبة من الناس، وليس بأسلوب رسمي متعالي يزيد فجوة الثقة. بين الضغوط الشعبية ومحاولات الحكومة للحفاظ على التوازن، تمر البلاد بمنعطف حاسم سيحدد ملامح المرحلة المقبلة، سواء على صعيد الإصلاحات أو العلاقة بين الشارع والمؤسسات. في هذا الإطار برزت حركة جيل زد 212 كصوت شبابي جديد يطالب بالتغيير والإصلاح الجذري، متميزا بسلميته وتنظيمه عبر المنصات الرقمية، حيث جمع مئات الآلاف من المؤيدين الذين عبروا عن رفضهم للسياسات الاقتصادية والاجتماعية للحكومة. وفي خطوة غير مسبوقة بدأت الحكومة تظهر انفتاحا على الحوار مع الشباب من خلال إشراكهم في النقاشات التلفزيونية